اهلا بيكم في فيديو جديد، اتمنى تكونوا بخير. 6 اخطاء ممكن يقع فيهم المبتدئ في تربيه طيور الزينه في الاخر بتؤدي لخساره الطيور او موت الطيور لا قدر الله. عشان كده في الفيديو ده هقول لك ايه هم ال6 اخطاء دول، عشان لو انت مبتدئ في تربيه طيور الزينه او بادئ لسه ما بقالكش كتير تكتسب خبره المحترف في تربيه الطيور وتعرف ايه هي الاخطاء ديت عشان ما تقعش فيها. مش هطول عليك في المقدمه، تعالى ناخد الاخطاء ديت خطأ خطأ وبالتفصيل نعرف ازاي نتفاداها. يلا بينا نبدأ، يلا بينا. زي ما عرفنا في المقدمة ان في الفيديو ده هنعرف ايه ال6 اخطاء اللي بيقع فيهم ايه المبتدئ في تربية طيور الزينة، وقلنا هناخد خطأ خطأ وكل خطأ هنقول ايه الحل عشان نتفادى. اول حاجة بيقع فيها المبتدئ في تربية طيور الزينة هي الباب الجانبي بتاع القفص بتاع العش. دايما لما انت هتجيب قفص وهتجيب عش بتبتدي تخلع الباب اللي في جنب القفص او بترفع الباب اللي في جنب القفص علشان تركب العش بتاعك عشان تبتدي الطيور تنتج فيه بعد كده. طبعا الباب دوت بيكون باب جانبي علشان تقدر تركب العش فيه. الباب دوت من الاخطاء الشائعه جدا ان المبتدئ في تربيه طيور الزينه بيقوم رافع الباب ويقوم معلق العش على طول من غير ما يربط الباب دوت او يتاكد من ان الباب ده مش هينزل تاني. عشان كده بنقول لازم تربط الباب دوت بحته سلك رباط او باي حاجه بحيث ان تبقى انت ضامن ان الباب مش هينزل والطيور جوه العش. لان لو الباب نزل والطيور جوه العش انت بالطريقه دي بتكون حبستها. ولو انت مثلا بتبص على الطيور بتاعتك الصبح وبعد كده بتنزل الشغل وترجع تاني او بتقعد فتره كبيره ما تبصش عليها، ممكن تكون يعني غفلان عنها مش ملاحظ وتلاقي الباب دوت نزل وحبس الطيور حرفيا جوه العش، وبالتالي هتلاقي الطيور بتاعتك ولا ميه ولا اكل ولا عارفه تطلع من العش، فهتلاقيها لا قدر الله ممكن تموت. عشان كده بنأكد دايما ان لو الباب بتاعك جرار ترفع الباب وتربطه بحاجه كويس جدا قبل ما تركب العش بتاعك عشان باب العش ما ينزلش. ناس كتير من المبتدئين بيقعوا في الخطأ ده وبيزعلوا زعل جامد جدا على الطيور بتاعتهم لانهم بيتحبسوا جوه العش وبيموتوا، وانا شفت الكلام دوت بعناية. فده اول خطأ معانا يا ريت نتفاداه علشان نبتدي بداية صح في تربية الطيور. طيب لو انا عندي الباب التاني وهو الباب اللي بسوستة مش الباب الجرار، لو الباب ده هو اللي عندي، طبعا الباب دوت بيتخلع، بيكون بلاستيك بيتخلع من الجسم بتاع القفص. اول ما بخلع الباب دوت بكتشف ان فيه سوستة. برضو المبتدئ في تربية طيور الزينة او كتير من الناس بتقع في خطأ جامد جدا ان هي بتسيب السن بتاع السوستة ديت او الياي دوت جوه القفص ويبتدي يركب العش بتاعه. بتكون السوستة ديت ليها سن حاد جدا، ممكن الطيور وهي داخله او وهي خارجه او وهي بتتحرك جوه القفص تخش في السلكه ديت او في السن الحاد دوت ويبتدي الطائر يتجرح جرح جامد جدا. وحصلت مع احد الاصدقاء بان الطائر عينه طارت خالص، الجسم المعدن بتاع السوست دوت دخل في عين الطائر وضيع الطائر خالص. فالحل اللي احنا قبل ما بنركب العش بتاعنا، لو زي ما بقول لك عندك النوع دوت من الاقفاص، بتشيل الباب البلاستيك وبتتاكد ان السوسته بتاعه الباب بره العش تماما زي ما انت شايف قدامك، وبنبتدي ندخل العش بتاعنا والسوسته بتكون بره تماما ملهاش اي علاقه بالمكان اللي جوه القفص اللي هيكون فيه التربيه بتاعه الطيور. فسواء الباب ده او الباب ده يكون انت كده ايه تفاديت الاخطاء اللي ممكن المبتدئ يعملها في الموضوع ده. طيب الخطأ التاني معانا وهو برضو حاجة ممكن تفتكرها سهلة جدا او بسيطة او ما تخطرش على دماغك. الحاجة التانية معانا او الخطأ التاني وهو مسامير التثبيت اللي بتثبت عليها القفص. دايما المبتدئ في تربية طيور الزينة بيقع في الغلط ده، ان هو مثلا المسمار اللي هيعلق عليه القفص او المسمارين اللي هيعلق عليهم القفص بيقوم مخليهم في نص القفص ويعلق القفص، وبيكونوا المسمارين دول بارزين جوه القفص. ده برضو بيؤدي لنفس المشكله اللي بتحصل للسوسته بتاعه الباب لما تكون جوه القفص. اي سن حد موجود جوه القفص ممكن يضر الطيور، خصوصا ان الطائر ممكن
لو انت هجمت عليه مره واحده او قربت منه مره واحده او حس باي ازعاج او توتر، بيطير طير عشوائي جوه القفص، فممكن يخبط في المسمار دوت وبالتالي هيتجرح او هيتعور. وطبعا احنا في غنى عن الموضوع دوت. زائد بقى ان لما يكون المسمار دوت في نص القفص ما بيثبتش القفص كويس، وبتلاقي القفص مهزوز، وممكن من اقل حركه ممكن القفص يقع. فالحل في النقطه ديت اللي احنا بنخلي مسامير التثبيت اللي هنثبت عليها القفص بتكون في اعلى نقطه في القفص، يعني بتكون من فوق خالص بتعلق عليها القفص، بتتاكد كده ان القفص ثبت كويس، وفي نفس الوقت بيكون السن بتاع المسمار البارز بعيد عن الطيور تماما. الخطأ الثالث هو انك تفتح باب العش بدون قصد، تلاقي الزغاليل وقعت، او لو كانت العصفوره بيضه تلاقي البيض وقع. وده خطأ شائع وبيقع فيه اغلب المبتدئين في تربيه طيور الزينه، عشان كده لازم تكون عارفه من البدايه اول ما تجيب القفص. العش بتاع الطيور عندك لو هو من غير درج، اول ما بتيجي تفتح العش لازم تتاكد ان ايديك محطوطه اسفل العش، ايد بتفتح بيها وايد تحت العش دوت. ليه؟ ده لان ممكن يكون العصفوره بيضه البيض وساند على الباب بتاع العش، انت بمجرد ما بتفتح الباب العش تلاقي البيض وقع على الارض واتكسر وما بتلحقهوش. ممكن يكون لو في زغاليل يكون نفس الكلام، الزغلول ساند على الباب بتاع العش. فانسب حل اللي انت بتحط ايد تحت العش وايد بتفتح بيها، بحيث لو في حاجه هتقع تنزل على ايدك تمام. وطبعا قبل ما بنفتح باب العش بتخربش كده بايدك وتخبط خبطتين بساط، بحيث ان انت تدي انذار للعصافير اللي جوه ان الباب هيتفتح عشان ياخدوا حرصهم وعلشان يبعدوا بعيد عن الباب بتاع العش. فده برضو من الاخطاء الشائعه اللي يا ريت تاخد بالك كويس جدا وانت بتفتح العش. وطبعا العشوش اللي فيها ادراج سواء خشب او بلاستيك ساهمت كتير جدا في ان الظاهره ديت تختفي، وساهمت كتير ان مفيش بيض يقع منك او مفيش زغاليل تقع منك ويجرى لها. النقطه الرابعه معانا هي اختيار مكان القفص المناسب. دايما المبتدئ في تربيه طيور الزينه بيغلط الغلط دوت وبيحط القفص في مكان غير مناسب، سواء ارتفاعه بيكون عالي جدا او بيكون قريب جدا من الارض. ناس كتير بتقع فيه ان يحط القفص مثلا في مكان في البلكونه مثلا بيكون بيتعرض لتيار هواء مباشر او لاشعه شمس مباشره، وده غلط جدا على الطيور. لازم تختار المكان المناسب للطيور. من الاخطاء الشائعه برضو ان ممكن واحد يجيب قفص لطيور الزينه عايز يربيه جوه في الشقه عنده، ويبتدي يحط القفص مثلا في المطبخ. دايما بيبقى فيه انبعاثات وبخار ميه وزيوت وحاجات زي كده. الانبعاثات اللي بتطلع والغازات ديت ممكن تخنق العصفور وممكن تموته، فما ينفعش ان انت تربي في مطبخ نهائي. يبقى كده اتكلمنا على نقطتين مع بعض، هي اختيار المكان المناسب للقفص، وفي نفس الوقت عدم تعرض الطائر لتيارات هواء مباشره او لاشعه شمس مباشره. النقطة رقم 6 وهي النقطة الأخيرة معانا في الفيديو دوت، هي تقديم أكلات سامة ممكن تموت طيورك. خلي بالك كويس جدا إن الطيور مش كل حاجة بتاكلها، في حاجات بالنسبة لها هتكون سامة، وده عملنا بيه فيديو كامل عن الأكلات الضارة والأكلات النافعة للطيور. ولكن على سبيل المثال ما ينفعش تدي للطائر بتاعك مثلا حلويات زي الشوكولاتة الأخ، أو ما ينفعش إن أنت تقدم له مثلا أفوكاتو من الفواكه، او ما ينفعش ان انت تقدم له فاكهه الكاكا. في حاجات كتير ممكن تاذي العصفور وممكن تقتله، عشان كده بقول لك الفيديو ده احنا عاملينه كامل، تقدر تخش تشوفه على القناه. بكده يكون خلصنا ال6 نقط اللي نقدر نتفادى بيهم الاخطاء اللي بيقع فيهم المبتدئ في تربيه طيور الزينه، وكون عرفت ازاي نحل الاخطاء ديت عشان ما تقعش فيها. في نهايه الفيديو اتمنى اكون قدمت لك المعلومه بصوره مبسطه. يا ريت ما تبخلش عليا بلايك واشتراك للقناه علشان نكبر وهنكبر بيكم باذن الله.